يشوف بقلبه، والقلب عمق. شنو يعني عمق؟ يعني ما يشوف انت شلون خططت، وانما يشوف من فوق. انزلناه على قلبك. ولذلك محمد بن مسلم او زرارة يقول له: مولاي، عندنا طفل نوبات يبكي من غير عله ويضحك من غير سبب. قال له: ليش؟ قال له: لان الطفل يشوف امامه، اذا شاف امامه تبسم، واذا غاب عنه امامه يبكي. فالطفل يشوف، احنا يقولون غزيلاته يضحكنا، يقول له: امك ماتت، ابوك مات. لا، فالطفل، ولذلك اذا يحاكيك طفل بالبيت انتبه. اذا قال لك بابا لا تروح، لا تروح. اذا قال لك بابا اقعد، اقعد. بابا جيب لي، امتثل له، لان الله يجري على لسانه، الله يجري على لسانه. وخاصة الطفل النظيف، اذا سمع قرآن، مو اتفل على عمك، هاي اتفل على عمك تغلق الشاشة كلها. اي، مو تسمع اغاني، لا تشوف صور بالبيت. اذا مجلة بالمكتبة بيها صور خليعة، الطفل يبكي. اجوا اثنين، رجال ومرأة، للحاج الاسدي، قالوا له: احنا طفلنا للصبح يبكي، اكتب لنا حجاب. قال لهم: لا، ما اكتب حجاب، طلعوا منه هو ينام. راحوا، فعلا نام. اجوا قالوا له: حاج، شنو؟ شو هذا صدق نام للصبح. قال: مو انتم تنامون يمهم وانتم صدوركم مليئة حكي مو زين، انتم متعاركين بيناتكم، الطفل يشوف اللي بصدوركم يبكي. فالاطفال يشوفون العمود. استثمر اطفالك فانهم قلب محمد. مو يقول البنات رحمه والاولاد شنو؟ نعمه، والرحمة محمد والنعمة ال محمد. ولذلك يقول اول ما تدخل داريها البنية، لا تنام بالليل وبتك زعلانة، وهاي يكون احنا انا ما ادري شنو. ما علينا، وين وصلنا؟ اي، الاطفال. اكو ذول الشياب الطيبين. اليوم اذا تذكرون سيد حسن رحمه الله عليه، والله تقعد يمه ساعة كأنك قاعد يم نبي، هو نبي، ماكو يعني نور نور. هذا المنطقة، سيد حسن توفى رحمة الله عليه. يعني شياب ذول النظيفين. ولذلك أمير المؤمنين شو يقول؟ أحب إلي رأي الشيخ من جلد الغنام. وهذا الغنام الصلب اللي يسوي نفسه ذكي الحافظ الإشكالات كلها عوفه. ولذلك النبي شو يقول؟ عليكم بدين العجائز. وكنت أصلي يم جدتي وأنا بالحوزة ومتدين، الله أكبر. قالت جدة: على كيفك يا جدة، تخيل وحدك علي من هي الله أكبر. والله هسه عرفت.